حبول اثنين متشابكات. الحين انا ارمس ويورط، اتخيلهن قدامي. قام النوخذا وفصل بينهن، بين الحبول وحبول اللي تبان في موسم، وخذ لي سمه وقلط الباجي صوبهم، ما يسوي هو ياكلهم، يورطون يطلعون يبون حبول، لكن الحشمه بس قدموا له. المهم انه اخذ حبوله وكلوا الحبول وكلوا السمك. وقلنا على ما رمسنا في الفتره الحلقه اللي مرت، يوم نتحته. يوم نتحته شو يعني؟ كلوه كله، ما بقى شيء، لا سح، لا هم يحزنون، لا عيش، لا خلطه، لا روس بصل، كل اللي على السروت طووه، ما بقى الا النثار. المهم انها غسلوا صيانيهم، 3 صياني، وخبطوا سراريدهم، خبطوهن لأن عالج فيهن، وغسلوا لأن لاصج فيهن، وهذا الفرق ما بينهم. هذا جتنا رسالة من ولدنا بن خرسان، يقول بن ذيبان الله يعينك على البرنامج، روحك فهد ما هو بوياك. قلت قلنا لك نبى فزعه، وش ياك ما جيت؟ بيطيح نصك لو تعنيت ويت، من اسبوع حاكن عن قايلين. لكن جزاك الله خير يوم تشاركنا في المشاعر، تسلم. وهذا رقم 8898 رجل له. مساك الله بالخير والصحة والعافية يا نوخذانا وشاعلنا بالنيبان، والله يقويك على البرنامج بعد بدون بعد، مرتين مطرشنا. والرقم اللي ينتهي في الآخر ب6397 يقول مساكم الله بالخير، حبينا نسلم على شاعرنا الله لا صغركم النوخذا حميد بن ذيبان، وبخصوص تغيب المذيع فهد المعمري عن الحلقة، رجاء تعويض البرنامج بمذيع آخر، وتقليل البريكات اللي تصنع اللي شو هاي اللي تضيع البرنامج. وشكرا. نحن مجربين الحين بنشرع البر، لازم البريكات اللي هي الاوليه الصغار هاي عندك ودونك وشوي وها وحين ونرد لكم. لكن بالنسبه لبرنامج البيت هذا برنامج مهم، ويمكن لو قلت لك اهم من برنامج غبايب بيكون عندي حق. وبعدين تغيب فهد ما تغيب، لكنه ساير عنده مهمة، يقول مهمة بيتية أسرية، ساير له كم من يوم بيغير جو، ويقول بيفتك من الفتين وبيرتاح شوية، لا هزاب ولا فتين ولا هم